حالة من الذهول الكبيرة تصيب إمام عاشور وكل شخص عاقل في الشارع الرياضي بعد استبعاد اللاعب من قائمة المنتخب الوطني رغم كل ما يقدمه الفترة الأخيرة، وضم لاعبين مثل دونجا ومحمد شحاتة ومحمود صابر وأحمد نبيل كوكا بدلا منه. جماهير الأهلي تهاجم حسام حسن المدير الفني للمنتخب الوطني على وسائل التواصل الاجتماعي بكل قوة بسبب الشخصنة التي يتعامل بها مع إمام عاشور واستبعاده للاعب من المنتخب رغم مستواه الرائع الفترة الأخيرة، وضم لاعبين أقل منه بكثير مثل زيزو وغيره للقائمة. كريم الدبيس يرفض التعليق على استبعاده من المنتخب الوطني ويؤكد احترامه لرؤية الجهاز الفني. حالة شماتة كبيرة من جماهير الزمالك على مواقع السوشيال ميديا من إمام عاشور بعد استبعاده من معسكر المنتخب الوطني. العديد من النقاد الرياضيين ينتقدون حسام حسن عبر موقع اكس وصفحاتهم الشخصية على وسائل التواصل الاجتماعي، ويؤكدون أن مدرب المنتخب الوطني أثبت أن لديه مشكلة مع إمام عاشور، خصوصا أن استبعاده هو تحديدا غير منطقي على الإطلاق. الأهلي يرفض تماما قرارات رابطة الأندية التي أعلنت عصر اليوم باعتباره معزوما بثلاثية نظيفة وخصم 3 نقاط من رصيده، خصوصا أنه لا يعتبر منسحب من المباراة وفقا للمستندات التي يمتلكها، ويؤكد أنه سينتظر نتيجة شكوى للجنة الأولمبية المصرية. حالة سعادة كبيرة في الزمالك وبيراميدز بعد اعتماد رابطة الأندية قرار اعتبار الأهلي منهزما في القمة بثلاثية وخصم 3 نقاط من رصيده. مصدر باللجنة الأولمبية يؤكد أنه من الصعب أن تتخذ اللجنة قرار بإعادة مباراة القمة مجددا، والأقرب أن تصدر اللجنة توصية بالاكتفاء باعتبار الأهلي منهزما أمام الزمالك في المباراة فقط وإلغاء خصم 3 نقاط من رصيده، خصوصا أن الأزمة تسبب فيها من البداية الرابطة والاتحاد وليس الأهلي. تقارير صحفية تؤكد أن الخسائر المالية للشركات الراعية والبث التلفزيوني جراء عدم إقامة مباراة القمة التي سيتحملها الأهلي تتراوح ما بين 200 مليون إلى 220 مليون جنيه. الكابتن محمود الخطيب يتلقى وعد من مسؤولين كبار في مصر بإبعاد أحمد مجاد وبعض الشخصيات التي تحوم حولها الشبهات عن اتحاد الكرة ولجنة الحكام ورابطة الأندية الفترة القادمة حال استكمال الفريق بطولة الدوري. مصدر بالأهلي يؤكد أن الجهاز الفني بقيادة مارسيل كولر لديه تحفظات كبيرة على فكرة الانسحاب من بطولة الدوري، وأكد لمسؤول النادي أن هذا القرار من شأنه أن يؤثر على حظوظ الفريق في التتويج بدور الأبطال والظهور بشكل جيد في كأس العالم للأندية، وهو ما دفع مجلس الإدارة لأخذ بعض الخطوات للخلف. الكاف يقرر تغيير حكم مباراة الأهلي والهلال السوداني في ذهاب دور ربع نهائي دوري الأبطال وتعيين حكم من تشاد بدلا من الحكم الموريتاني دحام بدة. المجلس الأعلى للإعلام يستدعي المدعو إسلام صادق للتحقيق بسبب نشر أخبار كاذبة عن أشرف بن شرقي خلال الساعات الأخيرة. عمر مرموش يعود للتسجيل مجددا مع السيتي بهدف رائع من تسديدة صاروخية في مرمى برايتون. محمد شريف يناقش مع وكيل أعماله عرض قطري وآخر سعودي لتحديد إمكانية عودته لمصر من عدمه.